قطعت شلونكم؟ راح اشوفكم هاي ورا بيت ثاني، هذاك يعني حلقة بس سويتها لكم، حضروها، يعني راح اصور هاي ورا بيت ثاني. يلا، هذني مال اخوي، طبعا هاي مال ماي، وهاي من هاي هيجي، يعني ما اسمها مخزن. هاي منها برضه، هاي برضه ماشي. بنتي من فخ سويت بابا ما طيور كلكم ستي. ان شاء الله 10، ان شاء الله 10 راح نصوركم. طبعا منها بعد شدينا، كانت هاي كلها منها مفتوح مالتنا، وهاي شجرة هاي فوق. وصلنا لنهاية الحلقة، حطوا like واشتراك، يلا bye.